الاختلاف طبيعة بشرية، ومن نعم الله علينا أنه أرسل الرسل وأنزل معهم الكتب بالحق والميزان بأصول ومحكمات تفصل بين الناس فيما هم فيه يختلفون، لكي يرجعوا ما تشابه عليهم إلى هذه المحكمات والأصول، فيصبح الخلاف بداخل دائرة لا تجعلهم فرقا وطوائف متناحرة. ولذلك فإن كثرة الخلافات في العقائد بداخل الفرقة الواحدة يدل على البعد عن هذه الأصول. وصدق الله القائل: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. السلام عليكم. رأينا في حلقة سابقة كيف أن التشيع نشأ نتيجة لأحداث تاريخية مرت بها الأمة الإسلامية بعد مقتل عثمان رضي الله عنه وتولي علي رضي الله عنه من بعده، وكيف أن هذا التشيع قد تطور وتم تغييره من مجرد تحيز وولاء ونصرة سياسية إلى تعصب ومعاداة تبعه ظهور معتقدات وأقوال محدثة مغالية لم تكن موجودة من قبل لدى المسلمين في القرون الثلاثة الأولى. ومنذ أن بدأ التشيع في الظهور وإحداث تلك الأقوال والمعتقدات، بدأ كذلك انقسامهم المستمر إلى فرق وطوائف عديدة حفلت بذكرها كتب المقالات والفرق. وقد وصل عدد فرق الشيعة بحسب كتبهم إلى ما يربو على أكثر من 70 فرقة، لدرجة أن فرقة واحدة منهم فقط تفرعت إلى 14 أو 15 فرقة بعد وفاة الحسن العسكري سنة 260 للهجرة. تخيل، فرقة واحدة انقسمت لذلك العدد، فتخيل بقية الفرق. وهذه المعلومة ليست من عندي، بل ذكرتها المصادر الشيعية مثل كتاب المقالات والفرق للقمي وكتاب فرق الشيعة للنوبختي. هذه الكثرة في الفرق وتعددها بدرجة مبالغ فيها أمر يكاد ينفرد به الشيعة، فتقريبا بعد وفاة كل إمام من الأئمة كانت تظهر فرق جديدة، وكل طائفة تذهب في تعيين الإمام مذهبا خاصا بها، وتنفرد ببعض العقائد والآراء عن الفرق الشيعية الأخرى، وتدعي أنها هي الفرقة المحقة. هذا الاختلاف والتفرق كان محل شكوى وتذمر من الشيعة أنفسهم. واسمعوا لهذا الحوار القصير بين أحد الشيعة وبين الإمام جعفر الصادق رضي الله عنه، كما جاء في كتاب رجال الكشي، وهو أحد أهم كتب الشيعة. قال الشيعي للإمام: جعلني الله فداك، ما هذا الاختلاف الذي بين شيعتكم؟ فقال الإمام: وأي اختلاف؟ فقال الشيعي: إني أجلس في حلقهم بالكوفة فأكاد أشك في اختلافهم في حديثهم. فقال أبو عبد الله: أجل هو كما ذكرت، إن الناس ولعوا بالكذب علينا، وإني أحدث أحدهم بالحديث فلا يخرج من عندي حتى يتأوله على غير تأويله، وذلك أنهم لا يطلبون بحديثنا وبحبنا ما عند الله، وإنما يطلبون الدنيا، وكل يحب أن يدعى رأسا. انتهى كلام الإمام عن الشيعة. نعم، كما قال الإمام الصادق رحمه الله عمن يدعون التشيع له: حب الرياسة ومتاع الدنيا الزائل كان وراء اختراع التشيع. ولهذا كثر الخلاف والتفرق بينهم في الاعتقادات، فما ظنكم فيما هو دونها؟ مرد اختلاف فرق الشيعة يعود في غالبه على اختلافهم حول تعيين الإمام من آل البيت، أو في عدد الأئمة، أو في الوقف على أحدهم، يعني خلاص هذا هو الأخير يقفون عليه، أو في انتظار الإمام على افتراض أنه غائب وسيعود، أو في المضي إلى آخر والقول بإمامته. هذه أهم الأمور التي سببت تعدد واختلاف فرق الشيعة، فضلا عما تباينوا فيه من التفريعات أو تنازعوا فيه من التأويلات. وهنا نقطة مهمة جدا لكي لا يلتبس عليكم الأمر أحبائي المشاهدين، وهي أن هذا الاختلاف بين الشيعة ليس كالاختلاف بين المذاهب الفقهية الإسلامية المعروفة عند المسلمين، وأشهرها الحنفية والمالكية والشافعية والحنبلية. فإن الاختلاف بين المذاهب الإسلامية هو اختلاف فقهي فقط، ولا علاقة له بالعقائد، فعقيدة كل المذاهب الإسلامية واحدة. أما الاختلاف بين فرق الشيعة فهو اختلاف عقدي حول أصل المعتقد نفسه، ولذلك فإن كل فرقة تكفر الأخرى. وباختصار شديد، فإن هذا الاختلاف الكبير والمبالغ فيه بين فرق الشيعة إن دل على شيء فإنه يدل على انعدام النص على تلك العقائد الشيعية التي يعتبرونها أصول الدين. فلو كان النص موجودا عليها لارتفع الخلاف، كما لا يختلف أحد من المسلمين على وجوب الصلاة مثلا. تعددت فرق الشيعة عبر التاريخ، كلما مر الزمن نشأت فرقة جديدة، منها ما بقي ومنها ما اندثر. والحقيقة أن عقائد تلك الفرق الشيعية المندثرة قد استوعبته وورثته فرقة الاثنا عشرية المعاصرة. وأما الفرق المتبقية الأخرى
غير الاثنى عشرية فهي الآن تعتبر أقلية نسبة إلى الاثنى عشرية، والفرق الرئيسية المتبقية من الشيعة هي الاثنى عشرية والإسماعيلية والزيدية، إضافة لفرق صغيرة كالنصيرية والدروز. فإذا أطلق اسم الشيعة في هذا العصر فيعنى به غالبا الاثنى عشرية، لأنهم الأكثر عددا بين الفرق الشيعية والأكثر انتشارا نسبة لباقي فرق الشيعة. ومن الملاحظ أن الاثنى عشرية قد استوعبت كما قلنا معظم الآراء والعقائد التي قالت بها الفرق الشيعية الأخرى، فما من رأي أو عقيدة نادت بها فرقة من الفرق الشيعية في الحقب الماضية إلا ونجد لها غالبا شاهدا ودليلا في كتب الاثنى عشرية ومصادرها. الاثنى عشرية لم يكن لها ذكر كفرقة قبل أواخر القرن الثالث الهجري، سواء في مصادر الشيعة أو المسلمين عموما، حتى أن المؤرخ والعالم الشيعي القمي المتوفى بداية القرن الرابع الهجري في كتابه المقالات والفرق، وكذلك العالم والمؤرخ الشيعي الشهير عندهم النوبختي المتوفى في بداية القرن الرابع في كتابه فرق الشيعة، لم يذكرا هذه الفرقة الاثنى عشرية بالاسم، مع أنهما ذكرا كل الفرق الشيعية التي تجاوز عددها 70 فرقة، ولم يذكرا أي فرقة تدعو إلى الإمام باثني عشر إماما معصوما. وكان أول من ذكر هذه الفرقة بالاسم هو المؤرخ الشيعي المسعودي المتوفى سنة 349 للهجرة في كتابه التنبيه والإشراف. وهذا ما دعا عالمهم المعاصر البهبودي أن يعلق على تلك المسألة بأن قال: ذكر أسماء الأئمة وعددهم وضع في منتصف القرن الثالث. والخلاصة أن عقيدة الاثنى عشر إماما لم تكن معروفة إلا منتصف القرن الثالث وأوائل القرن الرابع الهجري، فلم يدعى للإمام باثني عشر شخصا إلا في تلك الفترة، وهذا أكبر دليل على كون هذا المعتقد الاثنى عشري كغيره من المذاهب الشيعية مستحدث. وفرقة الاثنى عشرية المعاصرة تنقسم إلى عدة فرق، أشهرها فرقة الأصولية والتي يتفرع منها عرفانية وأصولية تقليدية وأتباع أحمد القاطع الملقب باليماني، وهو شخص ادعى المهدوية ويتواجد الآن في العراق. وكذلك فرقة الشيخية ويتفرع منها البهائية والبابية والاسكوائية والكرمانية، وكذلك فرقة الإخبارية، وكذلك فرقة النصيرية والتي يتفرع منها قمرية وهوائي. ومن أشد الاختلافات المتأخرة التي حدثت بين الاثنى عشرية هو اختلاف أكبر فرقتين عندهم، وهما الإخباريين والأصوليين، فقد اشتد الخلاف بينهما وكثر التنازع حتى اتهم الإخباريون الأصوليون بالخروج عن التشيع الحقيقي الأصلي، وكتبت الكتب بينهما وألفت الرسائل وتحزبت الأحزاب وكفر بعضهم بعضا، ووصل الأمر بينهم أن بعضهم حكم بأن مجرد ملامسة كتب الفرقة الأخرى توجب الوضوء. بلغ التصادم بين المدرستين أو الاتجاهين أن أجاز وأفتى بعض أكابر علماء الأصوليين والمدرسة الأصولية بقتل أكابر ماذا؟ المدرسة الإخبارية. والفرق بينهما أن الإخباريين وهم الأقدم ظهورا من الأصوليين يقولون: نحن نعتقد بظاهر ما وردت به الروايات والأخبار، فإنها لا تحتاج لتدقيق ولا لتمحيص ما دامت منقولة عن الأئمة، ولذلك سموا بالإخباريين لأنهم يصدقون كل خبر من الإمام. وأما الأصوليين فإنهم يرون أن يتم تدقيق الروايات والأخبار مثل أهل السنة عن طريق علم الرجال والأسانيد، وقد أخذوا هذا المنهج من أهل السنة أساسا واستنسخوه متأخرا. والسبب في ظهور تلك الفرقة الأصولية هو محاولة للتغلب على ما حفت به كتبهم من أخبار تصادم العقل وتنشر الخرافة ولا يثبت منها شيء. لذلك اتهم الإخباريون الأصوليين أن الباعث الحقيقي لهم على اختراع هذه القواعد الأصولية هو أنسهم بكتب المخالفين للإمامية، ويقصدون أهل السنة. لماذا العلماء الأصوليون سطحيون بحيث تصل سطحيتهم في بعض الأحيان إلى حد السخافة المقرفة؟ بسبب الأسانيد تذهب الكثير من الروايات، وبالتالي تكون المعطيات محدودة، وهذه كلها جاءوا بها من الشافعي، مأخوذة من الشافعي
صافية. ولكل فرقة منهم أتباع كثر ومراجع يتبعهم الكثير من عوام الشيعة. ويعد من مشاهير الطائفة الإخبارية الحر العامري صاحب كتاب وسائل الشيعة، والنوري الطبرسي صاحب كتاب مستدرك الوسائل، ومحمد حسين كاشف الغطاء، ونعمة الله الجزائري وغيرهم. ومن الفرقة الثانية وهي الأصولية في الآونة الأخيرة العالم دلدار علي والطبطبائي ومحسن الحكيم وأبو القاسم الخوئي وشريعة مداري وروح الله الخميني وغيرهم من رموز علماء الشيعة. من هذا السرد السريع حول فرق الشيعة وتطورها على مر التاريخ نأتي إلى السؤال المطروح والذي يحتاج إلى إجابة من كل عاقل: هل اختلف المسلمون حول أصل من أصول دينهم المعروفة والمذكورة صراحة في كتاب الله تعالى كنطق الشهادتين والصلاة والصوم والزكاة والحج؟ هل تفرقوا فيها مثلما تفرق الشيعة ولا زالوا حول أصل دينهم الذي يفرقهم عن باقي المسلمين وهو الإمامة؟ أليس في تفرق الشيعة بعد وفاة أغلب الأئمة على أئمة مختلفين دليل واضح على أنه لا عقيدة اسمها الإمامة أو الوصاية أو 12 معصوما؟ أليس في هذا دليل على أن هذا الأصل الذي يختلفون عليه ليس من عند الله؟ والله هو القائل: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. للحديث بقية إن شاء الله.